بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة معادنا مع الحصة الثالثة من دورة الموفي ميكر للمبتدئين. النهاردة هنتعلم مع بعض ازاي نضيف صوت على التصميم. بفتح برنامج الموفي ميكر، ومن على الشمال من عند كلمة موفي تاسكس اللي هي اعدادات الموفي، من اول مربع بختار كلمة import audio or music، ودي معناها ان انا بضيف صوت او موسيقى للتصميم. بضغط عليها، بيتفتح قدامي مربع بيجيب لي كل محتويات جهازي، منها بوصل لمكان الصوت اللي انا خزنته مسبقا. والصوت اللي بيستخدم في التصميم بيكون يا اما MP3 او ويف، يعني ما ينفعش استخدم صوت ريال بلاير، مش هيشوفوا اصلا البرنامج. بختار الصوت، بضغط عليه بالماوس، وبعدين بضغط على كلمة import. بلاقي الصوت نزل عندي في البرنامج قدامي جنب الصور اللي أنا أصلا بستخدمها. بضغط بالماوس على الصوت وبسحبه تحت الصور، على طول بتتغير اللوحة وبيجيلي التايم لاين بتاع التصميم بتاعي زي ما احنا شايفين في الصور، وبتنزل أو بينزل الصوت في مربع خاص بيه اسمه audio or music. ببتدي أسحب الصوت زي ما أنا عايزة لبداية التصميم، وبشوف طول الصوت وبقدر أتحكم في قصه زي ما هنشوف في الشرح الجاي إن شاء الله.